بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم نتحدث عن النوم والشخير. النوم فترة من الراحة لا يشعر النائم فيها بما يحدث حوله، ويحتاج الإنسان والحيوان إلى النوم، وعندما ينام الإنسان يقل نشاطه وتقل ضربات قلبه وينخفض تنفسه، وفي أثناء النوم يتقلب جسم النائم عدة مرات. أما عقل النائم فيقل نشاطه ولكنه لا يتوقف عن الأمل. ينام الإنسان البالغ نحو 7 ساعات أو 8 كل ليلة، وينام كبار السن ساعات أقل من البالغين. وعندما يبلغ الطفل 4 من العمر يتراوح نومه بين 10 ساعات و14 ساعة، وإذا بلغ الطفل 10 يتراوح نومه بين 9 ساعات و12 ساعة. ينام معظم الناس ليلا، وهناك عدد قليل من الناس تفرض عليهم أعمالهم أن يسهروا ليلا ويناموا نهارا. ومن هؤلاء بعض الأطباء ورجال الأمن والعمال، وكثيرا ما تسهر بعض الأمهات بجانب أطفالهن المرضى. ومما لا شك فيه أن نوم الليل أفضل كثيرا من نوم النهار. يواجه بعض الناس مشكلات في أثناء النوم، ومن تلك المشكلات الشخير، وهو صوت يخرج من صدر النائم، وجميع الناس يشخرون من وقت الآخر، والرجال يشخرون أكثر من النساء والأطفال. ويحدث الشخير عندما يتنفس النائم عن طريق الفم، ويرتفع شخير النائم عندما ينام على ظهره. هل تحب أن تنام مع شخص يشخر كثيرا في غرفة واحدة؟ الإجابة واضحة، وهي أنه لا أحد يرغب في ذلك.